Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous êtes au top. Alors, comme se fait encore une fois dans le bon chemin. Et aujourd'hui, on va voir les adjectifs possessifs. Les adjectifs possessifs. Restez avec moi et que ça commence. اوكي دونك اول حاجه نجاوبوا عليها ديما هي علاش تنستعملوا هذيك الحاجه اللي بغينا نقراو. اوكي حنا بغينا نقراو اليوم لي زادجيكتيف بوسيسيف. سا سيغ كوا لي زادجيكتيف بوسيسيف؟ علاش نستعملوهم؟ من السميه ديالهم غادي نفهموا لي زادجيكتيف بوسيسيف يعني تخدموهم لا بوسيسيون، الامتلاك. دو فيرب تنستعملوهم فرونسي لا بوسيسيون، يعني اللي تنستعملوا بزاف لو افوار اي posséder. Le verbe avoir et le verbe posséder يعني الامتلاك. اوكي وباش نقدروا نخدموهم نستعملوا 3 شوز كيف ما خدمنا لي زادجيكتيف ديمونستراتيف، يعني نستعملوا فيمينا ولا ماسكولين، بلوريال ولا سينغولير يعني جمع ولا مفرد، وغادي نستعملوا لي برونون بيرسونيل اللي ولاو بالنسبه لكم شي حاجه اللي واضحه. كما تنقولوا ça n'a plus aucun secret pour vous، يعني جو tu il انا انت هي هو الى اخره. اوكي فوالا كيف ما تشوفوا عندنا في الطابلو كاين عندنا سينغولير يعني واحد لو نون اللي هو سينغولير ماسكولين. ا تيتر ديكزومبل كوا ليفر، دونك لو ليفر ان ليفر على سبيل المثال. شنو كاين عندنا عاوتاني؟ كاين عندنا لو نون اللي هو سينغولير اي فيمينان، واحد لو نون سينغولير فيمينان يعني احادي ولا فرد يعني فيمينان اللي هو دو جونغ فيمينان. مثلا كلي نقولوا لا كلي، اون كلي يعني وحده. ابار سا تنشوفوا باللي كاين عندنا لو بلوريال. بالنسبه للبلوريال للجمع في لي زادجيكتيف بوسيسيف ما كاينش الفرق في الاستعمال في اللي هو ذكر واللي هو انثى، يعني جمع مؤنث ولا جمع مذكر لا ميم شوز تنخدموا فيهم يعني لي ميم زادجيكتيف بوسيسيف. ولكن فيت اتونسيون انا جو بارل با دي برونون بيرسونيل، ما تنهضرش على الاشخاص اللي تتكلم ولا كي بوسيد اللي تيمتلكوا، لا تنهضر على لي زوبجي، تنهضر على لوبجي واش مجموع ديال لي فيمينا. اوكي جو تو مونتر تو دو سويت واش بزاف مثلا ديال لي كلي داكوغ دي كلي يعني بزاف ديال جمع مؤنث، ولا بزاف ديال لي ليفر يعني جمع مذكر. اوكي faites attention, on parle des objets, on parle pas des pronoms personnels ou bien les personnes. Bien, غادي نبداو من un objet اللي هو masculin ou bien évidemment singulier. يعني نبداو من singulier masculin اللي كما قلت لكم قبيله تيتر ديكزومبل ان ليفر. داكوغ دونك غنبداو من جو زعما انا نفترضوا باللي هذا الليفر هذا ديالي انا. شنو خصني نقول؟ غادي نقول مون ليفر، غادي نخدم لادجيكتيف بوسيسيف مون ليفر. اوكي نفترض بلي الليفر ديالك انت ولا انت اللي كاين قدامي امامي وتنتكلم معك، يعني ماشي غائب، انت الحاضر. اوكي سواء ذكر سواء انثى غادي نقول ليه طون ليفر. اوكي انا جيتيليز كوا جيتيليز طون. اوكي الا كان واحد الشخص اللي غائب يقدر يكون ذكر يقدر يكون انثى، لا ميم شوز غادي نخدم لهم هذا، غنخدم لهم 100 ليفر، يعني انا تنتكلم مع واحد الشخص على واحد الشخص اخر اللي غائب، وهذا ليفر هذا ديالو، وهذا كي ما بوزي لا كيسيون سولني قال لي ديال هذا ليفر غنقول ليه يعني سي 100 ليفر 100 ليفر لو ليفر ديالو ولا ليفر ديالها، سا ديبون على من تنهضر واش ديال الذكر ولا ديال الانثى. دابا غادي نمشي لو نون اللي هو سينغولير فيمينان. مثلا جو بارل دون كلي. اوكي جو بارل دون كلي، واحد لا كلي. الا كانت لا كلي ديالي غادي نقول ما كلي، لادجيكتيف بوسيسيف اللي غنخدم هو ما كلي. الا كانت لا كلي ديالك انت واحد الشخص اللي انت قدامي كما قلنا قبيله ذكر ولا انثى سي باغي، غادي نقول لك تا كلي يعني ديالك هاد الساروت ولا ديالكي. اوكي لا ميم شوز فرونسي تنقولوا تا كلي. الا كانت هاد لا كلي ديال واحد الشخص غائب وانا تنتكلم مع واحد اخر تنقول ليه سا كلي هي ديالها ولا ديالو، لا ميم شوز. اوكي حد هنا الا لاحظتوا هضرنا على غير لي 3 برونون بيرسونيل اللي هما سينغولير اللي هما جو tu و il et elle، ومازال ما هضرناش على لي 3 بلوريال اللي هما nous vous و il avec s و elle avec s، هضروا عليهم دابا نيت. اوكي غادي تسولوا تقول على جمعت لي برونون بيرسونيل اللي هما بلوريال، لحقاش ما كاينش فرق في الذكر والانثى.
سيتادير ما كاينش فرق الا تنهضر على واحد لوبجي اللي هو ماسكولين ولا تنهضر على واحد لوبجي فيمينا. دونك الا كنت تنهضر على اون كلي وهي ديالتنا كاملين، نحن جماعه ديالتنا هاد لا كلي، غادي نقول نوتر كلي، نوتر كلي. اوكي دونك نوتر كلي هذه تنستعملها كذلك لو ليفر، نوتر ليفر سي لا ميم شوز، نوتر لقاش فاش نوصل لي 3 سوجي اللي هما بلوريال لا ميم شوز، سواء تنهضر على ان ليفر اللي هو ماسكولين ولا تنهضر على اون كلي اللي هي فيمينا، نفس الشيء تنخدم نفس لي زادجيكتيف بوسيسيف. اذا الا كان واحد لو ليفر ديالنا حنا كاملين غادي نقول لك نوتر ليفر، الا كانت اون كلي ديالنا كاملين نقول لك نوتر كلي لا ميم شوز. تنتكلم مع واحد الجماعه ديال الاشخاص كاينين قدامي، اوكي اللي هي فو. دونك فو غادي نقول لكم مثلا الا تنهضر على الليفر غادي نقول فوتر ليفر، ولا ميم شوز بور لا كلي فوتر كلي باغي. اوكي الا كنت نهضر على واحد الجماعه ديال الناس اللي غائبين يقدر يكونوا ذكور ولا اناث بحال و تنهضر على ان ليفر غادي نقول لوغ ليفر، لو ليفر ديالهم. وحتى لا كلي نقول لوغ كلي. فيت اتونسيون هاد لوغ هادي راه سون اس كيف ما تلاحظوا، باسكو ابخي ملي نكونوا تنهضروا على بزاف ديال لي زوبجي غادي تكون افيك اس. اي قبل ما نمشيو بلوريال كاين عندنا اون اكسبسيون، يعني واحد الحاله خاصه. هاد الحاله الخاصه تتشبه الحاله الخاصه اللي كنا شفنا في لي زادجيكتيف ديمونستراتيف. سيتادير ملي تيكون عندنا واحد لو مو فيمينا كي كومونس باغ اون فويال ولا اشميل كيف ما شفنا كما قلت لكم دابا في لي زادجيكتيف ديمونستراتيف، ما تنخدموش لي زادجيكتيف بوسيسيف ديال الفيمينا، تنخدمو باغ كونطخ ديال الماسكولين. اش تيتر ديكزامبل عندنا استوار، دونك تنقولوا اون استوار، داكور اون استوار باسكو هي فيمينا، ولكن ما تنقولوش مثلا ما استوار ولا ما تخدموش ما تاسا، تنخدموا مون طون سون، تنقولوا مون استوار طون استوار سون استوار، داكور. ولا مثلا الا هضرنا على لو مو école, école c'est une école, yani c'est féminin, ou ça commence par E, donc ça commence par une voyelle. C'est pour cela, ma dit nkhedmou, yani ma tassa, ma dit nqoulou ma école, ta école, sa école, non. Mon école, ton école, son école. D'accord? Il y a la seule exception les adjectifs possessifs. Bien, d'abord dit qu'on nous salina, mais un singulier. يعني كنا تنهضروا قبيله على ان سول اوبجي، سواء واحد لو ليفر سواء واحد لا كلي، ما كناش نهضروا على بزاف ديال لي كلي ولا بزاف ديال ليفر. دابا غادي ندوزو للبلوريال، البلوريال ديال لي زوبجي. باقي تنعاود تنقول ماشي ديال لي بيرسون ولا لي برونون بيرسونيل، داكور. دونك هنا الا كنت نهضر على الجمع بحال سواء تتهضر على بزاف ديال الكتوبه دي ليفر، سواء تتهضر على دي كلي باغي، تستعمل لي ميم زادجيكتيف بوسيسيف. اوكي دونك الا كنت نهضر على بزاف ديال لي ليفر ديالي غادي نقول مي ليفر ام او اس مي ليفر. الا كنت نهضر على بزاف لي كلي غادي نقول مي كلي. دونك اون نا با بوزوان دو ريبيتي لا ميم شوز، لي كلي لي ليفر غادي نديرو على لي ليفر، وداكشي اللي درنا لي ليفر راه تينطبق على لي كلي. بيان الا كنت نهضر على بزاف ديال لي ليفر ديالك انت اللي كاين قدامي، واحد الشخص قدامي ذكر او انثى، اش غنقول تي ليفر، تي ليفر يعني تي او اس تي ليفر. الا كنت نهضر على واحد الشخص غائب يعني ديالو بزاف ديال الاشياء اللي هي مثلا بزاف ديال الليفر، غادي نقول سي ليفر، سي ليفر يعني اس او اس. وهذه هي اللي قلت لكم ردوا فيها البال باسكو في لا برونونسياسيون ديالها تتشبه لهذه اللي كنا شفناها في لي زادجيكتيف ديمونستراتيف اللي هي سي او اس. دونك سي ليفر لي ليفر ديالو ولا لي ليفر ديالها ما كاينش فرق. اوكي تنهضر على بزاف ديال لي ليفر ديالنا حنايا. اوكي غادي نقول نو ليفر، نو ليفر. فيت اتونسيون لا برونونسياسيون، ماشي نو، ماشي ان او يو اس، هادي سي لو برونون بيرسونيل. هذا حنا تنهضروا على ان او اس، هذا سي لو لادجيكتيف بوسيسيف، يعني توت كورت في لا برونونسياسيون نقولوا نو ليفر، نو ليفر ماشي نو ليفر، نو ليفر. داكور لي ليفر ديالنا. الا كنا تنهضروا على بزاف ديال لي ليفر ديال واحد المجموعه ديال الاشخاص كاينين قدامنا، يعني واحد المجموعه اللي هي فو، تنخاطبوهم فو، واش نقول لهم فو ليفر، فو ليفر. عاوتاني فيت اتونسيون في هادي راه ماشي في او يو اس، ماشي لو برونون،
c'est-à-dire VOS. Donc la prononciation encore c'est trop courte. يعني vos livres, ماشي vos livres. OK? Ça marche. بالنسبة لل avec S ولا L avec S اللي تنهضروا فيها على الذكور يعني الغائبين ولا الإناث الغائبات كنقولوا leur livre يعني les livres ديالهم. ولكن هنا فيت اتونسيون باسكو كيف ما تلاحظوا هاد لور بحال هاد لور سوف هادي فيها اس باسكو تنهضروا على بزاف ديال لي زوبجي. اي قضيه اخرى اللي هي بقى نردوا البال كذلك لو مو اللي تنستعملوا. اوكي بحال دابا الليفغ راه نبقى نزيدو اس على فان فاش نهضروا على البلوريال باسكو بليزيور ليفغ غنزيدو اس. كيف ما صرت لكم لوطخ فوا كاينين دي مو اللي تيبقاو فيكس يعني سوا في البلوريال سوا في السنجولير. داكور دونك هادوك تيبقاو توجور افيك اس. سي بون بحال تابي مثلا تابي سي توجور افيك اس. ولكن ليفغ ان سول ليفغ راه تكون سونز اس او يعني ملي تنهضروا على الجمع يعني بزاف ديال لي ليفغ راه تنزيدو ليها بيان évidemment S. Eh bien, donc pour savoir est-ce que vous avez bien compris la leçon, غادي ندوزو نديرو واحد l'exercice. Ça marche? Voilà. On va changer de place. Eh bien, donc هنا غادي نحاولوا نديرو exercice باش نشوفوا واش فهمتو مزيان ولا لا. نشرح لكم باسكو كاين ان برينسيپ اللي خصنا نتبعوه ونخدموا عليه. دونك كيما تشوفوا tout en haut كاين عندنا un seul livre, d'accord باش نخدموا واحد لوبجي ان سول اوبجي اللي هو ماسكولين وكاين عندنا دي ليفر باش نخدموا يعني بزاف ديال لي زوبجي اللي هما ماسكولين وكاين عندنا اون كلي وكاين عندنا دي كلي. داكور كاين عندنا كذلك 4 ديال الاشخاص دونك هذيك ا بي سي دي هذوك سو سون دي بيرسون يعني اشخاص. اوكي وكاين عندنا هذا لو سامبول. هذا لو سامبول تيعني ان الا حطينا حدا شي واحد هذاك هو المتكلم هذاك هو اللي غادي يهضر. اوكي وكاين عندنا لو سيركل الا درناه على شي بيرسون سيتادير هذاك هو اللي تيمتلك. درنا على بزاف ديال الاشخاص راه تيعني بانهم هذوك هما اللي تيمتلكوا. نعطيكم واحد شونتيون باش تفهموا مزيان. نهضروا على ا دونك بالنسبه لان نحطوا حداه مثلا لو سامبول اذا هو اللي متكلم مزيان. نديروا عليه لو سيركل اذا هو اللي تيمتلك. اش تيمتلك نديروا كذلك لو سيركل على لو ليفر دونك لو ا هو اللي تيهضر وهو اللي تيمتلك واش تيمتلك ان سول ليفر. Donc, je vais mon livre. D'accord? Nous allons le premier test, c'est que nous entourer A, ou كذلك المتكلم ولكن هذه المرة غادي نديرو لو سيركل على بزاف ديال لي ليفر. دونك دابخي فو شنو خصو يقول ا هو اللي تيتكلم وهو اللي تيمتلك وتيمتلك بزاف ديال لي ليفر. شنو خصو يقول mes livres. Encore un peu difficile. Donc là, on entourer le B. Ok, le cercle le B et dans le team تاعك. team تاعك لينا بزاف ديال لي livres. Ok, مزيان. وشكون اللي تيتكلم لو A. Donc le A تيتكلم مع le B. هذا الاخير اللي team تاعك بزاف ديال لي livres. شنو خص le A يقول le B. خص يقول ليه tes livres يعني les livres ديالك. Encore un peu difficile. Donc غادي نديرو لو سيركل على D et C. Donc D et C هما تيمتلكو اش تيمتلكو بزاف ديال لي ليفر. تري بيان. شكون المتكلم هو لو A حدا لو سامبول ديال المتكلم مع من تيتكلم مع لو B يعني لو A تيتكلم مع لو B على لو D et le C اللي هما غايبين وديالهم ماذا ديالهم بزاف ديال لي ليفر. شنو خصو يقول ليه leur livre avec S. نتمنى تكونوا جبتوها صحيحه. encore un peu difficile. دونك هاد المره غادي نديرو اونتوريو على يعني كاع لي بيرسون اللي كاينين عندنا تمايا في لا بريزونطاسيون اللي هي زعما لو ا لو بي سي اي لو دي كاملين اليوم لو سيركل يعني كاملين تيمتلكوا اشنو تيمتلكوا بزاف ديال لي كلي. اوكي بزاف ديال لي كلي وواحد فيهم تكلم شنو خصو يقول نو كلي tout simplement les clés ديالنا. دونك هاد الطريقه اللي تقدروا ديروها باش تحفظوا هاد لي زادجيكتيف بوسيسيف يعني الياتوارمون تشد كريون ودير انت سيركل على
دير نفس الشيما، دير السيركل على من بغيتي ودير الاسطنبول ديال المتكلم على من بغيتي واختار واش دي ليفر ولا كلي ولا اون كلي ولا بليزيور كلي وشوف واش تقدر تخدم يعني لادجيكتيف بوزيتيف صحيح وسيرتو واش تقدر ديرها بسرعه باسكو حنا اون شيرش ا كومونيكي ا بارلي وفاش تكون تهضر يعني ما خصكش تبقى تعتمد على هذا الشيما. حنا سنعتمدوا عليه دابا في الاول باسكو فوز دي ديبيتون يعني بيتي بيتي تستغنى عليها وتولي تجيب هذوك لي زادجيكتيف بوزيتيف دون مانيير يعني اوتوماتيك. Et ben voilà, donc c'est tout pour aujourd'hui. نتمنى تكونوا فهمتوا لا لوسون. ما تنساوش جيم اي بارطاج مع لي زامي اللي تما محتاجين لهذا الكور هذا. كان معكم توفيق في لو بون شومان. تشاو.